المدرسة أحسن شيء. المدرسة بتعلم فرنسي وبتعلم عربي وبتعلم إنجليزي. كنا بسوريا ما نتعلم شيء، قام هون اجينا صرنا نتعلم. طالع دفاتر. هون الوضع ماشي الحال، هون أحسن من هنيك مثلا. الوضع هنيك كتير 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 سيء، ما في لا أكل لا شرب، ما في شيء هنيك. كانوا ما ياكلوا إلا حشيش، كانوا يزرعوا شوك، ياكلوا الشوك، يطبخوا الشوك، كانوا يزرعوا مشان يأمنوا الأكل، مشان ياكلوا بدهم يعيشوا. أنا بدي أكون دكتور بسوريا، مشان إذا صار ما صار دغري أنا خلي أنا هي يعني أعمل مستحيل مشان أعيش. بدي أرجع على سوريا وأعيش حياة حلوة، وبدي أفتح محل كبير، هي جيب دكاترة وهي مشان.